लाए हैं, मैं दावत देने लगा हूं उनको। या अय्युहल इख्वतुल किराम, अलआन बिकुल्लि हफावतिन व तकरीम अदउ फज़ीलत अश-शैख अल-क़ारी अल-मुक़री अल-उस्ताद रअफ़त हुसैन अली यूसुफ हफ़िज़हुल्लाहु तआला अन यतफ़द्दल व यतलू अलैना मा तयस्सर लहु मिन आयतिल क़ुरआनिल करीम। वफ़ज़ीलतु अश-शैख क़ादिमन इलैना मिन जमहूरिय्यत मिस्र अल-इस्लामिय्या वक़द मरहहु अल्लाहु सुब्हानहु व तआला हसनन सौतन जमीला व युमत्तिउना व यरज़ुक़ु क़ुलूबना बितिलावतिहि हलावतन व तलावतन बिहुस्नि सौतिहि व जमालि उसलूबि क़िराअतिहि फल्यतफ़द्दल मशकूरा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ما شاء الله فن ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. ذلك مبلغهم من العلم. الله أكبر. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. الله ما شاء الله فن ما شاء الله تبارك الله. ولله ما في السماوات وما في الأرض. الله أكبر. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. أحسن الله ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. اللهم بارك.
ذلك مبلغهم من العلم. الله أكبر ما شاء الله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. الله أكبر. أحسن. ولله ما في السماوات وما في الأرض. ما شاء الله. ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. الله أكبر. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. إن شاء الله بارك الله. إن ربك واسع المغفرة وأعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا ما شاء الله. اللهم بارك، اللهم زد فزد. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. الله أكبر. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه أحسنت الله يبارك فيك. اللهم بارك فيك. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى. ما شاء الله ما شاء الله. وأنه هو أغنى وأنه هو رب الشعرى.
وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى الله ما شاء الله. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى والمؤتفكة أهوى والمؤتفكة أهوى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا أزفت
الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر. الله أكبر ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. إن شاء الله. أفمن هذا الحديث تعجبون. الله أكبر. أفمن هذا الحديث تعجبون. الله أكبر. وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر. ما شاء الله. بارك الله في حياتك. بارك الله في حياتك. حضرات नज़्म ज़ब्त का मुज़ाहरा फरमाएं। कुरान की तिलावत के आदाब के खिलाफ है। आप तशरीफ रखें। शेख ने तो अभी बहुत कुछ पढ़ना है। आपने शायद इसकी तिलावत सुनी नहीं है। जो हजरात खड़े हो गए हैं आप तशरीफ रखें। وإن يروا وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر وكل أمر مستقر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر
ما شاء الله. حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسير كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا ما شاء الله. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر بسم الله الرحمن الرحيم هو الله ما شاء الله. أحسنت. هو الله الذي لا
ما شاء الله ما شاء الله. الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو ما شاء الله. حياك الله حياك الله ما شاء الله. शेख राफत हुसैन की ये वो तिलावत है जो यादगार तिलावत थी और तकरीबन एक हफ्ते से लोग मुझे कह रहे थे कि शेख से हुआ औलादी बढ़ानी है। शेख ने हमारा मुतालबा पूरा किया। अल्लाह पाक ने जज़ाए खैर अता फरमाए। तशरीफ रखें तशरीफ रखें। يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. أحسنت أحسنت. الله ما شاء الله. الله الصمد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.